دونك معنا دابا عبد الصمد ثانك يو سو ماتش. الفاوندر ديال موروكان هاسلرز ايجنسي اونر و انتربرونور. غادي يهضر لنا على كيفاش تبدا البروجي ديال البي او دي البرينت اون داماند ان موروكو في المغرب. بغيتكم ترحبوا معايا كاملين بعبد الصمد. Good luck. السلام عليكم. مزيان خدام الميكرو مزيان. السلام عليكم. ندير واحد البريزونطاسيون صغيره عليا. المهم اون جينيرال في هاد البريزونطاسيون غادي نوريكم اكزاكتومون ستيب باي ستيب كيفاش غادي تقدروا تبداو واحد البروجي ديال البود في المغرب، وغادي نشرحوا لاستوس ديالو كيفاش انك دير واحد الماركت ريسيرش، كيفاش انك دير البرودكسيون، لا ليفريزون، لي ديزاين، جرب لي ديزاين ايتترا. بالخصوص دابا اكشنمون عندنا الماركت ديال البود في المغرب هو سي تاع مارشي كي فهمتي خاوي بزاف، واحد البلو اوشن. اللي غادي نشوفوا كيفاش غادي نستغلوه مزيان باش اننا ندخلوا منه الفلوس. واحد البريزونطاسيون صغيره عليا، هذا شويه ديال السسبانس ديال البريزونطاسيون. في العمر ديالي 23 عام. اللغويه ديال ان سي جي ساليتها العام اللي فات. عندي بزاف دابا الخدمه مفوكاليزي عليا بزاف على الاجنسي ديالي. عندي جوج ديال الاجنسيز ديال الكومونيكاسيون اون جينيرال سبيسياليزين في الفانل بيلدين والجيستيون ديال لو ترافيك في الفيسبوك وفي جوجل ادز. تقريبا في الاجنسي ديالنا بجوج عاونا بزاف ديال الكلاينت يجينيرو اكثر من 500 كا، يعني تقريبا لي ريفوني كاملين ديال الاجنسيز ويز اور كلاينتس تقريبا 500 كا. والفاوندر ديال موروكان هاسلرز. الفاوندر ديال موروكان هاسلرز البراند يعني بالنسبه للبراند ستوري اللي غادي نعرفوا شنو هي البراند ستوري، كيفاش تقاد واحد البراند ستوري باش انك تكون عندك البوسيبيليتي غادي تبيع السميه ديال اون براند، ولي انك مثلا تبقى تبيع ان ديزاين ستوندار ديال مثلا ديال شي مش ولا شي حاجه بحال هكا، غتوصل ان ستيج انك تبيع السميه ديال البراند وتكون هي واحد الايتم اللي غادي تبيع عندك مزيان في الستور ديالك. نشوفوا ستيبس ديالهم كاملين. هنا غادي نشير معكم جوج ديال الكي ستاديز. الكي ستادي دي وحده بعنا فيها لي تيشيرت في 2017 اللي مشى المغرب لكاس العالم في روسيا. غادي نوريكم اكزاكتومون ستيب باي ستيب كيفاش غادي تقدروا انكم تستغلوا الايفنت اللي تيكونوا باش انكم تبيعوا في لي تيشيرت. بالنسبه دابا اكشيلمون البود في المغرب هو واحد البلو اوشن ما فيهش الكومبيتيسيون بزاف، يعني يقدر دير شويه ديال الماركت ريسيرش على البراندز اللي كاينين على برا سواء في اليو اس سواء في اليو كي. غادي تشد يعني بالنسبه للبيزنس موديل لو ميم كونسيبت وغادي تحطو في المغرب. يعني ولي انك دير مثلا واحد تسنى هذيك الفاليداسيون ديال المارشي وتقاد واحد البراند مثلا صغيره في ان مارشي سبيسيفيك في المغرب، يقدر غادي تانسبيري من براند اخرين في اليو كي ولا في اليو اس اللي غادي نشوفوا الاكزامبلز ديالهم، وغادي نشوفوا عاوتاني اشنو هما لي نيش اللي يقدروا يخدموا في المغرب ولينيش اللي ما يقدروا يخدموا في المغرب. لحقاش عندنا البروبليم ديال الاودينس سايز، سي كان يعني لا طاي ديال الاودينس في المغرب ماشي هي بحال ديال اليو اس. العالم دابا مشى لشي حاجه ديال الغات بيرسوناليزا. تشوف غير الفيد ديالك ديال الفيسبوك وامازون والكونت ديالك ديال امازون ويوتيوب ولي برودوي دابا اكشيلمون مشاو لشي حاجه اللي خاصها تكون يعني يبقى يشوف هذاك الكاستمر بلي انها اللي يونيك ليه هو. يعني كل ما مشاو هاد لي برودوي يعني غادي تبيرسوناليزي اون فونكسيون لهذاك الاودينس اللي غادي تكون يعني ستيلين اللي غادي يكون حسن، ولا مثلا يكون ان برودوي ستوندار لكلشي، يكون واحد البرودوي سبيسيفيك لكل اودينس. هذا هو لافونتاج ديال يعني ديال اي حاجه ديال البود. شنو تيخلي الاندستري ديال البود مزيانه بزاف، سي كو ان بزاف ديال بنادم خصهم هذيك الكونيكشن مع البروداكت. يعني اون فوا مثلا شي واحد مثلا ان تيتشر ولا ان بروف تبيع لي ان تيشيرت مثلا في السميه ديال البروف بلي انه هي يونيك، هذوك الايموشن يعني هذيك الكونيكسيون مع هذاك البرودوي يقدر غادي يتزاد اكثر. اهم حاجه بزاف يعني بالنسبه للبود هو الاندرستاندين ديال الماركت. هذا هو اهم حاجه، سيكو انك خاصها توصل ان ستيج غادي تدوي بلو لونغاج ديال هذاك الاودينس. يعني اون دوتر تيرم بان الماركت ريسيرش في البود مهمه جدا، فهمتي مهمه بزاف. يعني في حاله لا غادي تمشي للماركت مثلا ديال الكات
خص تعرف بزاف ديال الانفورماسيون على الكاس، اش تياكلوا الكاس، شنو عزيز عليهم، شنو يعني غادي تبوزيسيون انت في البلاصه ديال هذاك الكاستمر. هذا هو الغول ديال مثلا شي ماركتور. ما خصوش يكون ديما يعني يكون شويه تكون عنده الايكو، لا خص تكون عنده البوسيبيليتي انه يتبوزيسيونا في البلاصه ديال الكاستمر. مثلا شي ديزاين يقدر انت فهمتي انت غادي تشوفوا باليد جدا مثلا شي مشيه مثلا عاديه، ولكن اون فوا تشوفوا البيرسبكتيف ديال مثلا شي واحد اللي عزيز عليه المشاش، اللي غادي تكون فهمتي الفيزيون مختلفه. بالنسبه كما قلنا يعني في البود ما تيبيعوش لي جون ان تي شيرت، ما تيبيع فهمتي ما تيشروش لي جون ان تي شيرت. ان تي شيرت يقدر غادي يمشي لاي ستور اللي غادي يلقاه، ولكن هذيك الاكسبيرينس اللي ماسوسيه مع ان تي شيرت او داك الفيلين هو اللي تيخلي الاندستري ديال البود غاديه وكتطلع بزاف. انا غادي نهضروا على كيفاش غادي تلقى واحد لانيش بالخصوص في المغرب، وكيفاش انك غادي تستغلها. كما قلنا عندنا البروبليم ديال الاودينس سايز. انا نعطيكم ان اكزومبل. مثلا يقدر يقول لي شي واحد انا واش سي بوسيبل اننا نديروا واحد البراند ديال لي تيشيرت ديال لي نيرس في المغرب. ما غاديش تكون عندنا بوسيبيليتي تلحقاش في حالات كاع الا حسبنا شحال من نيرس مثلا في المغرب غادي تكون واحد 4000 ولا 5000، يعني الاودينس صغيره بزاف. هذا هو لانكونفينيون ديال البود في المغرب، سو كان خصنا نشوزيو واحد الاودينس اللي شويه لارج، يعني تكون واحد 100 كا للفوق. اتليسي الا كانت مثلا عندنا بوسيبيليتي نسيبليو واحد الاودينس كثيره، مثلا الا درنا اون سيغمونطاسيون ديال الاودينس اون فونكسيون السيتيز، ندير واحد البراند مثلا ديال صحاب مراكش تكون فيها لي ديزاين ديال مراكش، ديزاين مثلا ديال صحاب كازا. هنا اون فوا يعني يكون هذاك لو كريتير ديال لو سيغمونطاسيون بالسيتي، غادي يكون عندك الاودينس كثيره وغتكون عندك البوسيبيليتي غتبقى تبيع في مده طويله، غتبقى تبيع وغتبقى تسكيلي بلي ديزاين وبلي برودكت. غنشوفوا فهمتي هنا لي زاسوس ديال السكيلي ديال ان بروجي ديال البود بلي ديزاين وبلي برودوي. كيفاش غادي تفاليدي واحد الماركت بلي انه خدام في المغرب؟ هنا كما قلنا البروبليم غير ديال الاودينس. بزاف ديال لي نيش اللي كاينين على الانترناسيونال ما غاديش يقدروا يخدموا لك في المغرب. كما قلنا ليكزومبل ديال الممرضات امبوسيبل انك ماشي امبوسيبل سو كان الاودينس صغيره بزاف ما غاتكونش تكون عندك البوسيبيليتي ديال البروفيتابيليتي بزاف. انا فهمتي في لي ديزاين حيد من الكوبي رايت يقدر غادي يجيب لك بزاف ديال المشاكل، يعني سواء في الكوتي ديال فيسبوك سواء في الكوتي ديال هذاك فهمتي يعني هذاك الاونر ديال هذيك لا مارك. يعني ميم في المغرب ما خصكش تبقى دير ادفرتايزين لشي براند مثلا مشهور، راه فهمتي راه فيسبوك بحال في المغرب وبحال فهمتي يعني فيسبوك راه بلاتفورم وحده. الميثود اوف سكيلين بالنسبه للبود الا كانت الكونترانت ديال الاودينس عندك صغيره غتكون عندك البوسيبيليتي غيسكيلي بلي ديزاين وتكون عندك البوسيبيليتي غيسكيلي بان برودوي. يعني مثلا اوليا انك تبقى تبيع لي تيشيرت تبقى تسكيل الهوديز الماكس الباكس ايتترا، اولا دير سكيلين بلي ديزاين. يعني اوليا مثلا دير ان ديزاين مثلا في ان تيشيرت غدير بزاف سكيل بلي برودكت كما قلنا سكيل بلي ديزاين اولا سكيل بلي زوتر نيش. يعني مثلا في حال انت خدام يعني خدام في الاندستري ديال البود ولانك تلونسي ستور واحد تلونسي 4 او 5 ولا 6 ويكون عندك بزاف يعني ديال اودينس الصور في كل ستور وغتكون عندك فهمتي يعني الامكانيه ديال يعني في حال لا غادي تجمع السيلز كاملين ديال لي ستور ديالك غتكون عندك واحد البوسيبيليتي ديال السكيلي. انا غنشوفوا واحد الكيس ستادي ديال كيفاش بعنا لي تيشيرت في 2017 ملي كان المنتخب مشى لكاس العالم في روسيا. اول حاجه اشنو درنا اكزاكتومون، يعني اول حاجه خصنا نجمعوا واحد الاودينس في اون باج. اشنو درنا بالنسبه للماركتينغ يعني لو سورس ديال الفيزيبيليتي الوحيد اللي خدمنا به هو فيسبوك، اون باج فيسبوك وتنبوستيو الفاني فيديوز على الكره. فاش تبقى فهمتي تبوستي الفاني فيديوز على الكره تصاور نيوز هذا اللعب هذا مشى لنا الى اخره غيبقى يتجمع عندك الاودينس. وكانت عندنا بوسيبيليتي نبوستيو واحد الفيديو مشى فيرال بزاف وطلع لنا من الاودينس. هنا اون فوا يكون عندك واحد الاودينس بري يعني بحال هذيك لاباج عندها واحد الكريديبيليتي لان راه ماشي غير شي واحد اللي جا ودار اون باج وحط ان تيشيرت لا فهمتي يعني بحال الا غادي تبيبار هذاك الاودينس. كما قلنا في الجرو ديال الفيسبوك بيج خدمنا بالفاني فيديوز الكونتنت الى اخره النيوز على اللعابه مشى داكشي فيرال خدمات لاباج مزيان. دونك اشنو غنديروا اننا ندير واحد يعني ندخلوا الفلوس مع اون باج فيسبوك هي فهمتي بان تيشيرت. وكنا خدمنا بان تيشيرت بان سامبل ديزاين
فيه اللوغو ديال المغرب واللوغو ديال هذه الكومبيتيسيون ديال كاس العالم. ابخي في سكيلابيليتي مثلا كيفاش غادي تطلع واحد الافريج اوردر فاليو في البود، سيكو انك غادي تزيد ان سيرفيس اكسترا، سواء غاتبيرسوناليزي لي ان تيشيرت مثلا بالسميه ديالو، سواء غادي تقول لي مثلا غيكون عندك جوج لي تيشيرت مثلا غتبروبوزي يعني الابسيل لي كومبينيزون ديال الابسيلز غتلقى بزاف، غتلقى يعني سواء الباندل غتبقى تجمع مثلا ان جروب ديال تشري ماك وتيشيرت بان بري، سينو غادي تزيد ان سيرفيس. هذه هي فهمتي يعني الاسيوس ديال الابسيل في البود، يعني تزيد ان سيرفيس ديال اللي غندير لك مثلا السميه ديالك مثلا في التحت ديال التيشيرت او لا ان تروك دو جون. ايسيو ديما انكم تجمعوا اي اندستري ديال البود ولا في حاله لا غادي يعني تبيلديو براند ديال البود، جمعوا لي ريفيوز ديال الكاستمرز از ماتش از يو هاف از فهمتي يعني في لي ريفيو ديال الكلاينت، سواء فيديو سواء هما مع البروداكت سواء هما مثلا مصورين مع ان تيشيرت ايتترا، اللي غادي تخدمها مزيان في الادفرتايزين. يعني اوليو مثلا انك تبقى تكري انت الكونتوني ديال الادفرتايزين، يقدر ان واحد الان كليون يكريك انت الكونتوني ديال الادفرتايزين، وحتى غتعطي لي واحد الكريديبيليتي فهمتي للبراند. ستي ان تاتش ويز كلاينت ديما فهمتي، وجيب عنده الفيدباك. هذه بحال مثلا تخدم معكم واحد البروف سوسيال مثلا عندك في الادفرتايزين، اكت فاست لي ترانسيكو ان اللي كان هذاك الماتش ديال المغرب فيهم هذاك المشكل ديال الفار، وقال هذاك فار از بولشيت، اوتوماتيكمون خدمنا ان ديزاين واحتلنا في ان تيشيرت وبعنا فيه حتى هو. يعني هذاك الاودينس ايسي ديما انك تفهم ديك الاودينس وتكون فهمتي يعني مسويفي النيوز ديالها، وغتكون عندك البوسيبيليتي غتبقى يعني تبرين ستورمي هذوك لي ديزاين. واللي مثلا انني نبقى يعني هذا عاوتاني سي ان بروبليم، يعني في الماركت ريسيرش ما تحاولوش انكم ديروا ان ديزاين من الدماغ ديالكم، نيفر، ديما بدا من الاودينس من السيرش. بحال مثلا تلقى ان تيرم فهمتي ان تيرم مثلا في شي ماركت اللي ما عرفوش انت، يعني غير السيرش يقدر يتقلب على يعني فهمتي يعني في لي جروب فيسبوك يسهي انك تكون في البلاصه ديال الكاستمرز. هادو هما شويه ديال الارقام على داك الستور اللي كنا درنا فهمتي من باج فيسبوك ديال الستيلين ديال انتي شيرت ديال كاس العالم. عندنا بري دو فونت 140 درهم، عندنا الكو ديال البرودكسيون 55 درهم، الايتم سولد 445 ايتم، تقريبا في 25 يوم، لحقاش كنا مليميتين بالوقت ما كانش عندنا بوسيبيليتي اننا نسكيليو. يعني في حاله كان اللي المغرب كمل الفينال ولا فهمتي تكون عندنا واحد البوسيبيليتي نبيعوا بزاف ديال الوقت، ولكن عندنا ذاك المشكل بلي ان المغرب تقصى دغيا دونك عندنا مشكل في السيلين. وكان عندنا الفتره ديال السيلين 25 جو، تقريبا في السيلز 7 كا اراوند 7 كا، بالنسبه للبروفيت تقريبا 4 كا ونص. بالنسبه للشيبين خدمنا بامانه. اشنو عاوتاني لافونتاج ديال البود سيكو ان يقدر انت غادي تطلب واحد الاب فرونت بيمنت قبل، باش انك لحقاش في حالتي اللي غيتقاد ان تيشيرت اللي غيتبيرسونيل جا شي لان كليون بوحدو، صعيب انك ترجعو وتضيعو، ماشي بحال الاي كوميرس العادي اللي يكون عندك ان برودوي ستوندار. بالخصوص في البود حاول ديما الا كانت البوسيبيليتي غطلب الاب فرونت بيمنت عند كلاينت، يعني سوا فيرمون سوا يدوز مثلا يصيفط لك فيرمون ولا شي حاجه فهمتي، يعني واحد الاب فرونت بيمنت يقدر تخدم بالكاشون ديليفري ميم طون، ولكن في حاله الا كانت البوسيبيليتي تخدم بالاب فرونت بيمنت غيكون احسن. بالنسبه للطو ديال الغوتور عندنا زيرو. يعني واحد الكيستيون شكون اللي خلى بلي ان هذا البراند يعني هذا ان تيشيرت ديال المنتخب يكون ساكسيسفال، سيكو ان يعني في حاله لا غتختاروا اون نيش حاولوا تختاروا اون نيش اللي فيها واحد لو سونتيمون ديال ابارتونونس، يعني شي حاجه اللي فهمتي يعني فيها الايموشنز كثيره، ولانهم يكونوا فيهم غير مثلا بحال مثلا في حاله شي واحد اللي عزيز عليه شي موس راه كاينه واحد الايموشن واحد الكونيكسيون مع داك الانيمال. بحال البرانسيب ديال الكره فيها الايموشنز بزاف، يعني غتكون عندك البوسيبيليتي ما تيبيعوش لي جو انتي شيرت كما قلنا، راه يقدر يلقى انتي شيرت مثلا ب 70 درهم ولا 80 درهم وغيشري ان برودوي بحالو مثلا، ولكن اون فوا تكون هذيك لا توش باللي يعني ان ديزاين ديال انتي شيرت فيه الايموشنز وتيكون مكونيكتي مع الاودينس، غتكون عندك البوسيبيليتي تبيع مزيان. الكيس ستادي جوج هي دابا مرو كنعصر وكيفاش بدينا البراند. اول حاجه لا سيليكسيون ديال اون نيش،
ما جاش غير هكاك، لحقاش خصنا تكون عندنا واحد الفاليداسيون ديال اون نيش. اول حاجه الاستيماسيون ديال الاودينس تقريبا عندنا مزيانه، يعني صحاب الاونلاين اورتربرونور في المغرب راه تبارك الله راه كاينين بزاف وبزاف ديال المدن. دونك هذا شي تاع مارشي عندنا واحد الفاليداسيون ديال الماركت في الكوتي ديال الاودينس. وثاني حاجه غتكون عندنا الفاليداسيون بلي ان البود خدام لهاد لانيش. ما تنخدموش حنا فهمتي يعني بالايماجينيشن، يعني نتخيلوا بلي اننا اونسوبوزيو بلي ان هذا البراند راه يقدر تخدم. مشينا درنا واحد الماركت ريسيرش على واحد البروجي سيميلار في لي زيتازوني، غادي تلقى ديال فيتامين ستارت ابس. فيتامين ستارت ابس هي واحد البراند ديال اونتربرونورز ديال الفيتامينز مشهوره بزاف. دونك عندنا هذيك الفاليداسيون ديال الماركت بلي ان هذا نيش خدامه في الكوتي ديال البود. ما تنحاولش ديما يعني نختاروا العجله، هادشي في الماركتينغ او لا يعني انا عندي في الاجنسي سبيسياليزي بزاف في الكرياسيون ديال الفانلز. ما تمشيش ندير واحد الغيانفونسيون ديال الويل، ما تحاولوش انكم ديروا واحد الاختراع ديال العجله، يعني غادي تنقص عليك بزاف ديال الفلوس وبزاف ديال الوقت. اون فوا تلقى واحد البيزنس موديل ولا واحد الفانل مثلا خدامه ديجا، غادير ليها واحد الفانل هاكين. هذا الكونسيبت ديال الفانل هاكين يعني غتشد واحد الفانل خدامه ديجا وغادي دوبليكيها، غادي ينقص عليك الوقت الفلوس. يعني اون دو تخوا تيرم حاولوا انكم تخدموا بالايفورت والفلوس ديال وحدين اخرين. اشنو هو لو كونسيبت؟ سيكو غتلقى واحد البروجي خدام ديجا مثلا بالخصوص في المغرب، يعني مشينا لي زيتازوني عندنا بروجي خدام، تكون عندنا غير الفاليداسيون ديال الاودينس في المغرب، غادي نشدو داك البرودوي لو ميم وغادي نحطو. بالنسبه للبراند ستوري سيكو ان فكرنا كيفاش ان الموروكان اونتربرونورز الاونلاين موروكان اونتربرونورز اللي غادي يقدروا يتعرفوا ويديروا واحد الكولابوراسيون. سيكو ان مثلا ستوريز ديال الاونتربرونورز بزاف اللي غتلقاهم خدامين في الكووركين سبيسز وفي القهاوي تيتعرفوا في بزاف ديال البلايص، مثلا شي واحد ما تعرفش واحد. دونك حنا فكرنا نكريو هاد الكوميونيتي ديال الاونتربرونورز باش تكون عندهم البوسيبيليتي انهم يديروا لي كولابوراسيون. بحال مثلا وليو ديما نتعاونوا على الايفنت اللي هما اللي غادي يجمعوا لينا هاد الكوميونيتي، فكرنا ان هاد الكوميونيتي تكون ديما افايليبل بزاف فهمتي، ما فيهاش شك بلي ان هاد الايفنت هذا شفتوا بزاف ديال العلاقات، وبرانسيبالمون غادي تكون واحد الشيرين ديال الانفورميشن اللي مزيان، ويقدر شي واحد يتلاقى مع شي صاحبو جديد وغيديروا واحد البروجي فهمتي اونصومبل. بحال مثلا غير هاد لو سونتيمون ديال الكولابوراسيون بين الانتربرونورز، هذا هو لو سونتيمون اللي كنا بغينا حنا فهمتي نوصلوا ليه. كيفاش الانتربرونورز في المغرب يقدروا غادي يتجمعوا ويديروا الكولابوريشن باش انهم يبيلجوا بزاف ديال لي بروجي جداد والشيرين ديال الانفورميشن. هذه هي البراند ستوري اللي كاينه في موروكان اسرز. فهمتي اون جينيرال هذه هي البراند ستوري. ابخي بالنسبه للسيلين حنا مفوكاليزين بزاف في الاول على انستغرام لحقاش في حاله درت واحد كومباريزون على اشنو هو لوتي يعني السوشيال ميديا اللي بلوز يوتيليزي من طرف الانتربرونورز هي انستغرام. هذا الشيء بالذات لحقاش جربنا بزاف ديال الكامبينز ديال ميك ماني اونلاين وخدمت لنا انستغرام احسن من الفيسبوك. دونك اشنو هي لاستيوس كان انا خصنا نفوكاليزاو على واحد الكوميونيكيشن، يعني واحد الكوميونيكيشن شانل اللي خدامه مزيان بالنسبه للانتربرونورز، ومشينا انستغرام. وبالنسبه للجروين ديال الاودينس ديالنا خدمنا بالانفلونسرز. الانفلونسرز يعني بالنسبه للكوست ادفرتايزين اللي غادي تقام عليك رخيص، سي ان سورس ديال الكريديبيليتي. اون فوا شي انفلونسور مثلا واحد الاونلاين اونتربرونور مشهور لبس ان تي شيرت فيه السميه ديال البراند اللي غادي يطلع الكريديبيليتي. كاينه واحد الكونسيبت سميتو يعني لي انفلونسور اللي تيجينيرو لو كونتوني، يعني سميتو اي جي سي. سيكو ان غتوصل لواحد ستيج سيكو ان يعني الانفلونسرز اللي غادي برودوي الكونتوني وغادي يعني غتبوستي انت في انستغرام او غادي تخدموا في الادفرتايزين. خص غير يعني في واحد تيب بالنسبه للكونفيرماسيون ديال اليوتيليزاسيون ديال شي تصويره ديال شي واحد في الادفرتايزين. يقدر يتقاد ان سيت واحد سميتها لا سيناتور الكترونيك، تقاد ان سيت ديال ووردبريس وغادي دير ليها ان بلوغين ديال اون سيناتور الكترونيك، غادي يمشي غادي يدخل السميه ديالو الايميل ديالو واكسبتي لي كونديسيون ديال اليوتيليزاسيون، وغادي تقول لي بلي انا فوالا راه عندنا بوسيبيليتي انا نخدموا الفوتو ديالك في الادفرتايزين. هذه غير باش انكم تحميو شويه راسكم من الكوتي ديال الكوبي رايتين ديال التصاور ديال شي واحد. بالنسبه للبرودكسيون والديليفري والبيمنت حاول ديما ان البرودكت يكون واحد كواليتي برودكت. اسمحوا لي هذا واحد اكزامبل اخر غادي نشوفوا واحد كيس ستادي اخرى.
بالنسبه للبرودكسيون والديليفري والبيمنت حاول ديما ان الكواليتي يكون واحد الكواليتي يعني واحد البرودوي دو كاليتي يكون زوين. حنا في البيمنت ميثود وني فليكسيبل بزاف لحقاش الاودينس ديالنا عنده الباي بال. جو بونس هو البروميي ستور واقيلا اون لين يقدر انتيغري باي بال في المغرب لحقاش الاودينس ديالهم فهمتي يعني عندهم مع باي بال. خدمنا بالكاشون ديال ميم طون خدمنا بالباي بال والافرونس بيمنت بالخصوص الا كان واحد البرودوي اللي غيتكستميزا او لا واحد الكونتيتي كثيره. كيما خدموا بالافرونس بيمنت في حال كانت الكونتيتي كثيره والبرودوي غيتبيرسوناليزا لحقاش ما عندكش البوسيبيليتي ان هذاك البرودوي غتبيعو لشي واحد اخر. ديما واحد الكاستمر يعني واحد الكاستمر سيبورت يكون مزيان تكون فليكسيبل مثلا يعني في الديزاين يقدر يكون واحد الكاستم ديزاين. بالنسبه للباكاجين خصو واحد يكون واحد الباكاجين دو كاليتي تكون هذيك ديال الانبوكسين اكسبيرينس ديال اليوزر تكون مزيانه لحقاش في حال لا غتبيلدي البراند خصك تفوكريزي على لي زيتاب كاملين ديال الكونتاكت ديال واحد اليوتيليزاتور مع البراند ديالك فهمتي يعني من الانستغرام للباكاجين يعني بالنسبه للكاستمر سيبورت يعني اي نقطه ديال الالتقاء بين البراند والكاستمر خصها تكون مدروسه مزيان وتكون فهمتي وتكون مخدومه مزيان من السيبور حتى الباكاجين. بالنسبه للماركتينغ فهمتي كما قلنا ما تنحاولوش نخترعوا فهمتي من ريوسنا بالخصوص في الكوتي ماركتينغ. بالنسبه للانفلونسرز يعني الماركتينغ بالانفلونسرز خدام مزيان ايفري وير ولكن انا مشيت ودرت واحد الفرن هاكين ديال هاد البراند هذه مشهوره بزاف في اليو اس صحاب الجيم هو خدام غير بالانفلونسرز يعني مطلع براند كامله ديال الجيم بالانفلونسرز. دونك اوليو انني عاوتاني نفكر في شي ميثود انني ندير الجروين ديال واحد البراند غادي نمشي اوتوماتيكمون ندير عاوتاني واحد الفرن هاك ديال شي واحد اللي مطلع واحد البراند غتخافى فهمتي واحد البراند كثيره فهمتي واحد البراند كبيره وغادي نمشي غندير اكزاكتومون اشنو اللي دار غادي نقص عليا لي فور الريسيرش والتيستين ديما خدموا بالفرن هاك. هذه واحد الفورميلا اون جينيرال ديال في حالة لا غادي يعني غتخدم البود في المغرب. اول حاجه غتختار اون نيش غتختار ان برودوي غدير غتلقى وان سوبلاير هذا هو تقريبا واحد البروبليم ديال البود في المغرب سيكو ما كتلقاش واحد السوبلاير دو كاليتي. حاول تجربوا عنده لي برودوي الاول وشوف الكواليتي ديال البرودكت مزيانه عاد انكم ابخي تخدموا معاه سينو راه غادي يوقع لكم بزاف ديال المشاكل في حال كانت الكواليتي ما مزياناش مزيان. وثاني حاجه واحد الماركت ريسيرش هي اهم حاجه لحقاش هي اللي غادي توريك شنو غدير في لي ديزاين. ابخي دير ديزاين دير الادفرتايزين تيست ابخي سكيلين بلي ديزاين اون فوا تكونفيرمي بلي انا الماركت في البود خدام وسكيلين يعني يعني بالهوديز والماكس والتي شيرت والبوسترز وشي حاجه اخرى. هنا غادي نشوف واحد الايدياز اللي تقدروا غتشدوهم دابا وغيتابليكوهم في البود في المغرب اللي هو واحد الماركت خابي اللي غادي يعطيكم الايدياز ديال لي بروجيكت وانتم غادي تفكروا كيفاش غادي تابليكيوهم. بالنسبه لينيش عندنا بوسيبيليتي دابا او شي واحد فيكم يكري واحد البراند ديال البود على السميات على النيمز بيرسوناليزا مثلا السميه تكون مثلا فهمتي يعني بزاف ديال السميات محمد ابراهيم الى اخره بزاف ديال يعني واحد البراند ديال البود في المغرب سبيسياليزا في النيمز. نيمز ابخي اليونيفرسيتيز اند سكولز عندي اكسبيرينس ديال السيلين ديال البود في اليونيفرسيتيز اند سكولز راه غادي نعاودها لكم ابخي. سيتيز مزيانه ما كاينش دابا واحد البراند ديال البود مثلا ديال صحاب اكادير ولا ديال صحاب مراكش ولا ديال صحاب كازا هذه واحد لوبورتونيتي حتى هي. بالنسبه للفوت ولكن هنا حذري من الكوبي رايت الايفنتس والترندز والجوبز ولكن الجوبز حاولوا تختاروا شي جوب اللي فيها واحد الاودينس كثيره ماشي سبيسياليست ديال امراض القلب والشرايين تلقاوه صغير. هذه ديال اليونيفرسيتي سكولز كنا بعنا لي تيشيرت ديال فلوينسي جي ما كنت بعتهم لغي يعني فلوينسي ديالي ما كاينش سكيل لي زونيسيج الاخرين واخا تقريبا الاودينس عندي كثيره بزاف تقريبا فيها شي 40 كا يعني شي 40 الف ستودنت وكاينه فهمتي كاين واحد لو سونتيمون ديال الابارتونس كثير يعني خصكم تمشيو فهمتي لشي براند يعني لشي نيش فيها لو سونتيمون ديال الابارتونس فور بزاف اللي تقدر تبيع تيشيرت في السميه ديال هذاك البراند. انا غادي نوريكم واحد اكزامبل ديال لي ديزاين خدمنا عليهم يقدر فهمتي. بالنسبه للانسبيراسيون ديال لي ديزاين ما تحاولوش عاوتاني الاختراع ديال العجله تمشيو لاي بلاتفورم ديال البود
غديروا البيست سيلين وغتشوفوا واش من ديزاين مثالي مزيان وغيتادابتيوه للنيش. ما تحاولوش الاختراع ديال العجله يعني في اي حاجه ديال يعني في ان بروجي اسيي تخدم الايفور ديال الاخرين، شوف واش من ديزاين خدام لهم مزيان وادابتيه انت فهمتي الماركت ديالك. هذا هو تقريبا اللي كان بعنا فيه مزيان. هاد ميد ان سي جي ا والاوريجينال بارتس. هذا الديزاين دابا فهمتي راه مشهور بزاف، راه غادي تلقاه في اي نيش، في اي نيش غتلقى في هذا الديزاين. بالنسبه لسكيليم بلي برودوي، هنا في انترنت سبرينت هي واحد البلاتفورم فيها بزاف لي برودوي، ولكن البروبليم اللي غادي يكون عندكم في المغرب سيكو انكم تلقاو سوبلاير اللي غيخدم لكم هذا البرودوي. هنا في الانسبيريشن ديال فيه بزاف لي برودوي انترنت سبرينت غادي تدخلوا ليه، غادي تلقى ديال البوسترز ديال الفواطي ديال الصباط ديال الشكاير ديال بزاف ديال لي برودوي. ينفض تلقى واحد السوبلاير اللي عنده بوسيبيليتي يطبع لكم هذا البرودوي، راه يتسكر عندكم بوسيبيليتي تسكر واحد البراند ديال البوست في المغرب اللي غادي تجي لكم الفلوس ديما. شكرا بزاف. حال هذا كانت عندكم شي كيسيون غادي يدوزو معايا سي يوسف.